تلك الأشواق واشرح هواك فكلنا عشاق. تلقت منها لأقول لك أن تشرح هواك، لك أن تردد ابتهالاتك وتبوح لليل بسرك السحيق وللريح بما صنعت يداك، لك أن تحيا في حياتك، لك أن تعيد ترميم بقايا حلم يجول في خاطرك يغيب يعود ثم يمضي يمضي في اتجاه ذاك، لك أن تشرح هواك، لك أن تقلب أوراق قديمة وأن تفسر رؤاك، لك أن تركب موجا لا يستكين فمراكبك ما حبلت بغير صدام كصدام الماء والنار، بغير عناق كعناق الليل والنهار. الجنوح ملاذك الوحيد والوجع داخلك هائم في تباريح الابتداء، تائه في آخر الطريق وفي غياب انتهائه.